راجعنا المريض لل28 ربيعا، حيث كان يعاني من عقابيل إصابة سابقة في الطفولة. هذه الإصابة تمثلت بانحراف الركبتين. نحن قبل سنتين حوالي تم إجراء عملية تعديل انحراف في الركبة اليسرى ووضع تثبيت داخلي لديها. أما الآن فقد راجعنا حول الطرف السفلي الأيمن، حيث كان يعاني من طول في هذا الطرف حوالي 4 سنتيمات مع انحراف واضح في الركبة اليمنى. وبعد إجراء الفحص والتقييم المريض وإجراء الرقائق الشعاعية تبين وجود طول في عظم الفخذ الأيمن، وبالإضافة إلى انحراف في مفصل الركبة، وعليه فإنه يحتاج إلى تعديل هذا الانحرافين. وبعد الموافقة على إجراء العملية والتداخل المطلوب والمتمثل بإجراء عملية قص لعظمي الفخذ وعظم الركبة، تم اليوم بحمد الله وشكره إجراء هذه العمليتين، حيث تم قص وتقصير عظم الفخذ حوالي 3 سنتيم، بالإضافة إلى تعديل انحراف الركبة ووضع تثبيت داخلي وعظم صناعي لهذا. وبهذا يكون تم تعديل كلا المشكلتين التي كان يعاني منهما، وهما طول في الطرف الأيمن بالإضافة إلى انحراف الركبة. وبعد إجراء هذه العملية بإمكان المريض في اليوم التالي يوم غد إن شاء الله الوقوف والمشي حسب مقدرته وحسب استطاعته، وخلال فترة زمنية إن شاء الله تكون خلال فترة 6 أسابيع إلى 8 أسابيع بإمكانه العودة لممارسة حياته الطبيعية.